أزول أزول عسلامة ونغات مازيغ مساوي، دائما في إطار تعليم وتبسيط اللغة الأمازيغية للناطقين باللغة الأمازيغية في جميع ربوع ثمزغة وللناطقين أيضا باللغة العربية. اليوم سنعود إلى أموال أفرار ou bien vocabulaire moderne المتعلق بالإنترنت، كلمات متعلقة بالإنترنت، c'est du néologisme، كلمات جديدة لأن الإنترنت لم تكن سابقا. إذا هناك أسنلفو ou bien le néologisme، كلمات وجدت لهذا الغرض او للتكنولوجيا او لعصرنا او تتعلق باشياء لم توجد بالماضي، نقول لها بالفرنسيه néologisme، كلمات جديده. اموال اثرار moderne، vocabulaire moderne. بالفرنسيه ولا باللغه الفرنسيه نقولوا الانترنت، en arabe aussi on dit الانترنت، en تمازيغ انترنت كيف كيف. donc en arabe، en تمازيغ، en français c'est internet، en français l'ordinateur، الحاسوب. بالامازيغيه نقولوا له اسلكيم، اسلكيم. انترنت، انترنت، ordinateur، حاسوب، اسلكيم. un message، تبعث un message في الفيسبوك ولا un message، رساله، بالامازيغيه نقولوا لها اذن، اذن، اذن. un clavier، ال clavier نقولوا له بالامازيغيه اناسيو، اناسيو، اناسيو. بالامازيغيه s entre deux voyelles نقراوه toujours s، ماشي كيما الفرنسي. بالفرنسيه s entre deux voyelles نقراوها z، بالامازيغيه لا لا، s نقراها s و z نقراها z. le réseau، le réseau بالامازيغيه ازطا، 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 réseau، ازطا. publier، تنشر كاش حاجه، publier، publier، سيفذ، سيفذ، publier، تنشر، نشر. زوزر، الزوزر c'est les partages، le partage. ازوزر، زوزر، c'est partager، le verbe زوزر، زوزرو، c'est partager، partager. un commentaire، دير تعليق، اونيث، اونيث، اونيث. un commentaire، تعليق، تعليق باللغه الامازيغيه اونيث. قلنا سيكذذ، سيكذذ c'est publier، تنشر. تسيكذذ c'est la publication، publier، سيكذذ la publication، النشر، واش تنشر. تسيكذذ، تسيكذذ. نعاود: انترنت، انترنت، السلكيم، حاسوب ولا ordinateur، اذن، message، رساله، اناسيو c'est le clavier، ازطا c'est le réseau، سيذذ publier، تنشر، زوزر partager، اونيت c'est le commentaire، تعليق، فسيذذ c'est la publication ولا النشر. السلامة. تعجبون تمسير بوساكي ماذا قلت تعجبون تسوثرا تكيت غف j'aime، commenter، partager. تنميرت نوان سومثا.